السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير ولقاكم la vidéo ديالي باحسن حال ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد باش ما كتمناو ان شاء الله. اليوم غادي نبارطاجيو معكم المخمار او المطلوع او البطبوط، كل واحد شنو تيسميه. درناهم هكا هنايا كبار، صراحة تيجيو زوينين وهما باش ندوزو رمضان. غادي ندوزو دابا المقادير والطريقة ديال التحضير. عندنا هنايا ال force وعندنا الفينو وشوية ديال الملحة، شوية ديال السكر، وشوية ديال الخميره ديال الخبز. فهنايا نتوما ديروا quantité اللي بغيتو ديال، يعني القياس اللي بغيتو ديال الدقيق. هنايا تقريبا درنا جوج زلايف كبار عامرين ديال الدقيق ال force وزلافه عامرة ديال الفينو، وانتم غادي تشوفوا تبارك الله ال quantité اللي غادي تخرج لينا. صافي هنايا كنخلطوا مزيان دوك الطحين مع الفينو والخميره ديال الخبز وسنيده والملحه. صافي وكنبداو نعجنو بالماء دافي وكنخليو العجينة يعني ديالنا كتكون شوية مرخوفه. هذا هو السر ديال البطبوط ديالكم او المطلوع او المخمار، كل واحد شنو تيسميه، باش يجيكم يعني منفوخ يعني في الطياب ديالو، كيجي خاوي من داخل. نتوما غادي تشوفوا الطريقة، صراحة تيجي زوين. هانتوما غادي تشوفوا، تبعوا معايا يعني la vidéo، راه شارح راسو براسو. صافي هنا غادي نعجنوا يعني المخمار ديالنا بهذه الطريقة هذه. البنات هنا من بعد ما خلينا الخبز المخمار ديالنا، من بعد ما خمرات نتوما شوفوا كيفاش ضاعف الحجم ديالو. دابا غادي نحاولوا ندلكوه ونحاولوا نحيدوا من داك الهواء او دوك الفراغات اللي كيكونوا فيه. صافي بهذه الطريقة هذه. كيف قلت لكم البنات شوفوا la vidéo راه خليته يعني كما هو، يعني ما قطعته ما درت ليه حتى شي حاجة، يعني. خليته كما هو باش تبان لكم الطريقه. هنايا غادي ناخذ واحد الزليفه صغيرة ديال الفينو صافي، وغادي نبداو نقرصوا دوك البطيبيطات ديالنا بالحجم اللي بغيتو بهذه الطريقة هذه. بغيتو ديروهم كبار او بغيتو ديروهم صغار، حنا درناهم يعني moyen. حتى بالنسبة للبنات الطريقة اللي الناس اللي كيديروا دوك المخمار الصغير وكيطلقوه بالدلاك وعادي يبداو يديروا يطبعوه بالكاس او بشي طابع، فممكن ديرهم بهذه الطريقة هذه وتخرجوهم كريسات صغيورين بحال الشكل ديال الملوي، وديرهم غير بهذه الطريقة هذه، يعني بلا ما تطلقوا العجينة كاملة وعاد تبداو تطبعوا بالكاس. صافي غادي نكملوا بهذه الطريقة هذه، وحنا غادي نتحكموا في الحجم اللي بغينا. صافي بهذه الطريقة هذه شوفوا كيفاش يعني كنديروهم في داك الفينو، وشوفوا راه يعني غير زلافه ديال جوج زلايف ديال ال force وزلافه ديال الفينو، راه ما شاء الله خرجت لينا واحد ال quantité يعني اللي كثيرة. ممكن ديروهم يعني في ال congélateur كل مرة تجبدوهم. صافي غنكملوا بهذه الطريقة هذه ونخليوهم يعني غير ما غاديش نخليهم يعني في هاد اللحظة هادي ما غاديش نخليهم يخمروا، غير بما يعني نكملوا التقراص ديالهم كاملين. وغادي نبداو بديك الحبة الاولى اللي خدمنا بها اللي غادي نقرصوها، نتوما غادي تشوفوا. وضروري تقرصوه ويكون رقيق، ما تخليوش غليظ، يعني الا خليتوه غليظ ما غاديش يتنفخ لكم في الطياب. خليوه رقيق باش كيتنفخ وكيجيكم مهوي كيجي مهوي من داخل. صافي غنكملوا دابا بهاد الطريقة هذه. ونخليكم ونعاودوا نتلاقاو. البنات هنايا من بعد ما كملنا التكراس ديالنا صافي دابا غادي نبداو نطلقوهم، وانتم غادي تشوفوا الحجم ديالهم. يعني غادي نطلقوهم هكا شوية رقاق، ما رقاق ما غلاض، نتوما غادي تشوفوا القياس. صافي وحنا كنعاونوا يعني بالفينو، حنا كنقرصوا بالفينو بهذه الطريقة هذه. هانتوما البنات تسمعوا بنتي راها فاقت وما بغيتش نحبس المونتاج، صافي خليها حتى نكمل المونتاج، ما في اللي عاوتاني نمونطي الفيديو من اول وجديد. صافي غادي نكملوا بهذه الطريقة هذه وغادي نخليوهم يخمروا تقريبا. المهم على حساب الجو، الا كان الجو بارد راه غادي يشدوا لكم شوية يعني في الخميره، الا كان الجو سخون يعني دغيا كيخمروا، يعني كتكون هكا الكوزينة سخونة مع البوطه وهداك الشيء دغيا كيخمروا، يعني ما كيشدوش الوقت بزاف. صافي هما البنات الا خليتهم يخمروا عاوتاني بزاف راه ما كيجيش البطبوط زوين، ما كيجي مدقص من داخل، ما كيجيش يعني من فوق، ما كيجيش ما كيتنفخش لكم وما كيجيش خاوي من داخل. صافي هنايا غادي نخليوهم يخمروا، وفي هذه الاثناء درنا الفراح يسخن، وغادي نبداو بالبطبوطه الاولى. نتوما كتشوفوا غير كتبان لينا بدات كدير دوك البواقات، يعني بدات كتنفخ، كنبداو نقلبوها. صافي وغادي نستمروا يعني بهذه الطريقة هذه حتى نتوما غادي تشوفوا، ما غاديش نقطع الفيديو حتى يبان لكم يعني المخمار ديالنا بدا كيتنفخ. صافي كنبداو نقلبوه، يعني كنبداو غير كيبان لينا هكا بدا كيتنفخ كنبداو نقلبوه. هانتوما كتشوفوا، هانتوما شوفوا هي غتبدا تنفخ، هانتوما هي بدات كتنفخ من الوسط. صراحة راه كيجي بنين وكيجي واعر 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 البنات من داخل، كيجي فن، كيجي خاوي. كيف قلت لكم الا بغيتو ديروهم بطبيطات صغيورين ديروهم معمرين كيجيو زوينين. صافي ها هو المخمار ديالنا بدا كيتنفخ. صافي غادي نكملوا بهذه الطريقة هذه. شوفوا اللون كيفاش كيجي مذهب، داك السكر اللي كنديرو كيعطيه هاد اللوين كيجي مذهب. صافي كنبقاو نقلبوا البطبوطه ديالنا حتى كطيب بهذه الطريقة هذه. يا لالا وصلت على نبي، يا لالا وصلت على. حلينا وحيده باش نوريكم من الداخل كيفاش كيجي خاوي، كيجي صراحة واعر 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 بزاف. نتمنى انكم تجربوا هاد الطريقة هذه وغير تبعوا la vidéo كيف ما هو. يعني راه الفيديو شارح راسو براسو، غير تبعوا الطريقة. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، واللي كيزور القناة ديالي لاول مرة ما يبخلش عليا بالاشتراك ويضغط على زر الجرس باش دائما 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 يوصلكم الجديد، وتخليو لي commentaire زوين باش les commentaires ديالكم زوين هما اللي كيشجعوني باش انني نزيد نحط لكم les فيديوهات اكثر. وبالصحه والراحة. وكان هذا هو la vidéo ديال اليوم، ونتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله، وبسلامه عليكم.